البنات، واش ديروا واش ما ديروا؟ اليوم والله غير راني مريضه، راني تكركر فيا امال من بلاصة لبلاصه. امال اليوم يتسيق هي وراضيه، انا اليوم راني ما درت حتى حاجة. البنات دعيو للعبداويه ربي يجيب لها الشفاء. والله غير راني مريضه، ضربتني الزدره، ضربها الهواء، ضربني الهواء. كنت شوفي راني مريضه، السخانه في راسي حكمت لي في راسي يا البنات. هاد الايام تعرفي المرض يحكم في الراس. باش نقول لكم البنات الصغار، نوضوا تسيقوا هاد الايام عطله، نوضوا تسيقوا شوية، لازم تنظفوا شوية. احنا بكري الخزاين يكونوا في بلايص، نحيهم من البلايص نرجعوهم لبلاصه وحده، نبدلوا الديكور نهار كامل وحنا نسيقوا نشفوا. شوفوا غير واش رايحين نبدلوا البلاصة باش تجي الدار باهيه. البنات نتاع درك والله على بالهم ديكور كفاهم داير، ينوضوا ينحيوا الغبرة محالة المرض هذه الايامات، ينفضوا يخرجوا للشمس الهواء كاش ما يتنحى حتى les microbes. اللي عندوش مطرح نتاع الصوف يخرجوا شوية الهواء، اللي عندوش الزوار، اللي عندوش هذا الايام مليح. ولا غير حنا غسلنا الزربيه البارحة حطيتها في الباروطاج غير شاحت. وهو البنات هذه الايام هو المرضى، شو حنقول لك، اللي ما سيقش وما نشفش وما قفضش وما نفضش الغبرة، راه هو المرض خطير. ربي يجيب الشفاء ان شاء الله، بيجيب الشفاء ان شاء الله يا ربي. حنيني البنات، انا راني لوحت القش في الماشينه، هاني نعت لكم واش هي درجه الحرارة اللي نديرها وسرعة الدوران. انا نغسل بينغو liquide، وعندنا اريال، وعندنا هذاك البنات هذاك اريستو. وش زدت غسلنا الزربيه في البرد هذا مع الولاد، كانوا عندنا خواتاتي مع ولادهم، هيا غسلتها وطلعناها للفوق. حنا لتحت ماهوش بارد الحال الحوش. واش ديروا واش ما ديروش؟ اليوم انا درت لكم الشخشوخه، الشخشوخه رقيقه، ها هي مسمنات، ها هي كي واحد الشخشوخه كنت تشوفيها تهبل تهبل، منين نوض وانا جبد. ها هو كي البنات، نوضوا ديروا حتى نتوما الشخشوخه لرجالتكم باش يعودوا يشتيو كيما هذه. واش نقول لك، يعود يفرح بيك، يقول لهم غير مدامتي مدامتي. ان شاء الله ناكلوها بالصحة والهنا، ناكلوها بالصحة والهنا، وربي يهنيكم وتهلاو في رجالتكم، وتهلاو في ولادكم، وتهلاو في رواحكم، وربي يهنيكم ان شاء الله. جبت لكم crêpes، les crêpes. وين رحنا غبنا عليهم، غبنا هاد الايام، احنا مرضى شوية، وربي يشفينا ويشفي الناس. اليوم جبت لكم، رايحين نديرو لكم كراب. الولاد عشرة ويبغيو شوية حاجة حلوة، نبغيو حنايا حاجة حلوة. واش رايحين نقولوا لكم، نديرو زوج عظمات السكر، ها هو الكيسان هذو اللي نديرو بهم، الكيلو بهم، كاس حليب، الزيت زوج مغارف، الشيكولا هذه انتو اوبتيلا ولا كيفاه تقولوا لها، وهذه للتزيين، هذه الصفرة هذه، وهذه القهوي هذه للتزيين، والفرينه. الوجدان راح نديرو ال marron وال blanc راح نزينو بها برك، معليش. وعندنا هذا لوغو تاع ال vanille، وعندنا فرينه، عندنا فرينه ما نديرو حتى على عينك ميزان، كاس عينك ميزانك. انا جبت هذا اللوغو تاع الجي نديرو له هنا. ايه ما عنديش البنات، عندي الكاكاو البني، البني الغامق هذاك شوية راح يجيني غامق، راح ندير انا شيكولا في بلاصتها ولا ندير شوية حبر. ها هو كي بسم الله نكسرو العظام تاعنا، نكونو شليناهم من قبل، غسلناهم بسم الله. الشتا ما تخافيش عليهم، ماهمش فاسدين. ايه مش كيما الصيف تعودي تخافي عليهم في الصيف، في الشتا ما تخافيش على العظام. نلوحو السكر تاعنا، نلوحو الحليب بسم الله. البنات هاد الايام راكم خلعانين من ولادكم، رايحين يجيبوا النقاط ولا رجعوا لهم؟ مازال هذه بالي هذه الايامات يردوا لهم، ما نعرف والله ما نعرف. انا كاع ما عنديش الولاد اللي يقراو. قلت لك خالتي مازال ما ردوهمش. اي انا كان ما عنديش الولاد الصغار اللي يقراو السنة الاولى والثانية والاخر، ما على باليش وقت رايحين يردوا لهم. ان شاء الله تهلاو في ولادكم. كاع ما عنديش الكاكاو البنات، الكاكاو البني ما عنديش، عندي غير هذا. هذه هي ماما صغيرة هاكي هذه. ربي ينجح الولاد كامل وربي يشفي المرضى كامل. من هذه الايامات راهم برد هذه الايام، البرد دايرة الزدره حاله والسعله، ربي يجيب الخير هذا مكان. ربي يجيب الشفاء للناس الكل، ديما زدرانين هذه الايام. لا لا، ربي يعطينا ان شاء الله النو. هاي كتصب الماء، هي خلي تصب الوقت باش يكون الماء. زوج مغارف تاع زيت البنات باش ما يلصقولكمش les crêpes. هذا هما زوج مغارف تاع زيت. وشي هما واش نديرو بهم، الفايدة تاعهم، الفايدة تاعهم باش ما يلصقولناش les crêpes. البنات ما قلتوليش في التعليق واش بغيتو ندير لكم، واش بغيتو، واش عجبكم الطبيخ نتاعي ما عجبكمش. دعموكم الهداويه، دعموني يعني نشوف عندكم، ربي يحفظكم. كان هاد الايام ماني زدرانه ضروني كراش. دوكا نخلطوا المقادير كامل البنات ونرجعوا لكم من بالكم. باش ما نديروش عليكم الحس. ها روحي يما حبسي فما. البنات راه هي كي كملناها وهي كي واش راح نزيدو؟ راح نروحو نزيدو الكاس تاع الفرينة هذيك ونغربلوها. ها هي يما غربليت. نديرو كلها. كاس فرينه البنات. Les crêpes هذو اللي درتهم لكم البنات الصغار اللي السنة داو الباك، والبنات الصغار نتاع ال sixième نتاع الاهلية، باش يكملوا. باش يقعدوا في الدار هذه الايام عشروا باش يتعلموا. انا درتها لبناتي الصغيرين باش يتعلموا، من بعد بشوي بشوي حتى يتعلموا الحوايج الكبار. هانوض بناتي. هذوما كي ساهلين. ساهلين. ابداو الساعة، ابداو ب les crêpes هذو، ديروهم لخاوتكم لميمتكم باش تعودوا تتعلموا. ها هما كي البنات. هاي كي ديروا هادو يعجبوكم تعرفوهم، ومن بعد تبغيو ديروا الحوايج الكبار. وراني نعت لبناتي ثاني الحوايج يكونوا ساهلين ماهلين وتعودوا تتعلموا. ها هما كي البنات كي درناهم من لهنا تسمى ما نصفيهم ما والو، بصح كي نرحيوهم بالروبو كي نديرهم بالاخر بال mixeur شوية يجيونا فيهم الفرينة، بصح هذا ها صافيين. هاي خليهم دوك يتحطوا، نخليهم شوية من بعد كنطيبهم. البنات هاي البنات المقله تاعنا تاع les crêpes، تروحوا تنقصوا للطابونه تاعكم كيما هكا، نقصوا لها طول. واش ديروا؟ هزوا المقله تاعكم كيما هكا. البنات سخنت المقله تاعكم، تروحوا تجيبوا الخليط تاعكم تاع les crêpes ونلوحوها كيما هكا. من بعد واش نديرو؟ نحكمو المقله تاعنا كيما هكا ونمشيو الخليط تاعكم على المقله تاع les crêpes كامل. هاي كي اللي عندها هذيك اللوحة اللي خاصة ب les crêpes تقدر دير. ها هو كي البنات، ان شاء الله تعجبكم الوصفة. انا ما كانش عندي الكاكاو البني، درت غير شيكولات ما جاو marron. ها هما كي البنات، عطيتهم لهنا باش نقدر نخدم بهم. هي كي هاي البنات، هي كي طابت تقدروا ديري بالموس. هاكم تشوفوا في la couleur تاعها كيما هكا، قلبوها تزيد دير ال côté اللي من هيطه ونحيوها. هادو هما les crêpes، ما تخليوهمش ال côté اللي من هي يطيبوا بزاف باش ما تيبسلكمش. هاي شيكولا البنات، واش راح نديرو؟ نجيبو شيكولا ونبداو نديرو. ها هاكي بسم الله، نروحو نعمرو الشيكولا تاعنا كامل. حطيها، نجيبو حبه تمام. هاي البنانه البنات، واش راح نديرو؟ حنديروها هاكي تاعنا، نحطوها من بعد نقصوها ونعطوها لكم في صحن تقديم. دوك نزيدو لكم واحدة اخرى. هاي البنات نزيدو الثانية، واش راح نديرو لها؟ نقصو كيما هكا البنان، ما نكثروش بزاف، كيما هكا نحطوها كيما هاك ونزيدو لها كيما هاك وراح تجينا كراب. كما راكم تشوفوا. نروحو نكملوا les crêpes تاعنا كامل كيما هكا ونعطيو لكم في صحن تقديم على الاخر. البنات هي كي كملنا les crêpes تاعنا، les crêpes نتاعنا درناهم هكا هيا كي الباكيطه، وزدنا درنا هادو. بسم الله. الموت منا هاكل. شوفوا براء واش هو يدير في الحاس، بغا ياكل les crêpes، قال لهم اليوم ناكل les crêpes. هاي استنى البنات، ها هو كي les crêpes نتاعنا كملناهم، هما كي جاو يهبلوا، دارتهم امال ورانيا وراضيه. ها هما كي اخرين درناهم هكا. ناكلوهم بالصحة والهنا ان شاء الله يا رب العالمين. ان شاء الله جربوهم البنات الصغار باش تعودوا تتعلموا. انا درتهم البنات الصغار يعاشروا هذه الايام. ان شاء الله بقاو على خير، ربي يهنيكم.